في هذا الشهر حدث عظيم سيكون في ليلة النصف من شعبان. ما هو هذا الحدث؟ جاء في حديث حسنه بعض أهل العلم، طبعا في مقال كثير هذا الحديث، حسنه بعض أهل العلم، أن الله تبارك وتعالى يطلع ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه مغفرة عامة من الرحيم الرحمن إلا لصنفين. انتبهوا يا أحبابنا، إلا المشرك ومشاحن. مشرك يعني يشرك بالله تبارك وتعالى بعبادة الله، يصرف العبادة لغير الله، وهكذا. اللهم ثبتنا على التوحيد وتوفنا عليه وبعثنا على لا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام. الصنف الثاني، وهذا مهم وأغلبنا واقع فيه الآن، فكر بحالك وراجع حساباتك. مشاحن. مشاحن يعني شو مشاحن؟ بينه وبين أحد إخوانه شو؟ قطيعة. جارك، رفيقك، ابن عمك، ابن خالك، أخوك، أختك، أمك، أبوك. راجع نفسك، هذه القلوب لا يحبها الله. انتبه، أمثال هذه القلوب لا يحبها الله. القلب الأسود، القلب اللي فيه حقد، القلب اللي فيه غل. والله في بعض القلوب سوداء. يا رجل ما بيحكي أخته قال من 20 سنة، لا وبيوصي أولاده إذا أنا مت ديروا بالكم تصالحوه. بعض الناس اليوم مقاطعين آبائهم وأمهاتهم على شو؟ على سفاسف الأمور، أمور دنيوية. الذي يريد مرضاة الله والقرب من الله يعفو حتى ولو كان الحق على مين؟ على مين؟ عليه، يعني على خصمك. الله أكبر. اي نعم، هون العفو، هون العفو، وهون يبرز الخلق، انك تتنازل عن حقك، تروح لعنده تصالحه، تطيب خاطره. يا أخي الدنيا فيها موت وحياة، وتعال نتسامح ونتصالح وخلاص انتهت القضية بالكلام الطيب. الله عز وجل يريد أن يهيئ قلوبنا في شعبان قبل رمضان. انتبهوا، لأنه شعبان هو سفير رمضان، سفير هذا الضيف الكريم. انت إذا جايك ضيف شو بتساوي؟ بتبلش تنظف البيت وترتب نفسك وكذا، أليس كذلك؟ وهذا حال شعبان مع رمضان، حتى نرتب قلوبنا، حتى ننظف قلوبنا، نهيئ أنفسنا. هذا الذي يعفو، هذا يعفو الله عنه، لأن الجزاء من جنس العمل. ألم يقل حبيبنا النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن؟ الجزاء من جنس العمل. كيف إنك عفوت الله بيتجاوز عنك، قلبك رحيم الله بيرحمك، وهكذا. لا تكن ممن يسمعون الكلام فيدخل من هنا ويخرج منها هنا، دير بالك. أذكر لكم قصة أحد الإخوة، خطبت في إحدى القرى، وكان الموضوع عن قطيعة الرحم وكذا والقلوب السوداء وإلى ما هنالك. والله يا أحبابنا، بعد ما انتهيت من الخطبة، بعد شي ساعة ساعتين تقريبا، عم يتصل فيه أحد الشباب ويقول لي: جزاك الله عنا كل خير. قلت له: خير يا هاني؟ قال لي: أبوي كان جالس في الخطبة وصل له مقاطع عمتي 3 سنوات، 3 سنوات، فعلى باب المسجد قال: خلاص اطلعوا بالسيارة ومنروح منصالح عمتكم، وبتبوسوا راسها وكأن شيئا لم يحصل. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. لا تكون مثل ما أنت دائما تسوف بكرة وبعد بكرة وكذا. ترى الموت يأتي بغتة مباشرة، الشغلة بدها قفزة، انطلاقة من الآن هلا. حتى أنت يا أخي
اللي عم تفكر الآن بالتوبة، تمام، قول جوالي فيه والآن حرام، تمام، يلا بعد ما خلص الخطبة إن شاء الله أو بكرة بعد بكرة، لا تحدث نفسك هيك، سوف مباشر. هذا الذي يحبه الله، هذا الذي يرضى عنه الله، مباشر، بدأ قفزة، بدأ انطلاقة. التوبة يا أحبابنا يا شباب لأيمت الوقت عم يمضى بسرعة.